السلام عليكم، كي دايرين؟ اخباركم؟ نتمنى يا ربي هذا الفيديو لقاكم كلشي على خير وبخير وما ناقصكم حتى خير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد وصحبه اجمعين، عليه افضل الصلوات. على الحبيب نجي نقدم معكم واحد الكيكه بسيطة وزوينه ولذيذه. هنا عندي الطحين، غنشوف ندخل جوج كيسان 2.5 كيسان. هنا عندي 4 البيضات، هنا عندي كاس سنيده، عندي ربع د الزيت، عندي كاس د الحليب، عندي sachet ديال vanille، عندي جوج خمارات، عندي sachet ديال الكاكاو ها هو، وعندي واحد الضنونه صغيرة ها هي. هنا عندي واحد ال chocolat riche من النوعية المزيانه والزبده من النوعية المزيانه. عندي 100 غرام ديال الشوكولا وعندي 60 غرام ديال الزبدة من النوعية المزيانه، وغنديرهم يذوبوا على حمام مريم. ايوا ديك الساعات غنرجع معكم باش نخدموا. وعندي غنديرها في هذا ال moule هذا، صافي. هي بعد ما غيذوبوا ليا، بعد ما غيذوبوا مخلطين، وانا نرجع معكم باش تشوفوا الطريقة ديال الخدمة. هذا هو الاناء فاش غنخدمها، دايرة فيها قبيصه الملحة وغندير البيض. هانتوما معنا، صافي. نصاوب التليفون هنايا باش نقد نهرس البيض، غنشوف واش كتبان. صافي هي مزيانه، يلا بسم الله. ها هو كلشي بحرارة المطبخ، لا البيض ولا الحليب ولا دانون، كلشي. ها هو انا صوبت البيض، غندير ديك ال sachet vanille، ها هي vanille، وغندير كاس السكر عامر مزيان وصافي. وانا غنطربهم مزيان ونرجع معكم باش ما نديرلكم الصداع. ها هو بعد ما طربت البيض مع السكر تولى هكا، غنزيد دابا داك شوية ديال الزيت، ربع كاس، دايرة ربع كاس ديال الزيت ماشي بزاف. صافي دابا غندير داك دانون، حنا من بعد ما درنا دانون الزيت غنديكم تشوفوا الشوكولا مع الزبدة كيذوبوا. ها هما هادو، الشوكولا ملي كتكون من النوعية المزيانه صافي كتجي واحد le goût زوين في الكيك، كيجي زوين. صافي هو داب الشوكولا، بقات غير الزبدة شوية، يتخلطوا مزيان. غادي نخويهم على الخليط اللي عندي. صافي نكمل دابا الحليب وداك الشيء على ما تذوب ليا الزبدة كاملة. صافي هي كتذوب. هي ديك الشوكولا بعد ما صافي ذابت، ها هي هادي، خليها تدفى شي شوية وصافي، وغادي نديرها على الخليط. صافي هادي نستنى غير تدفى شي شوية وصافي. صافي انا غادي نخليها دابا. صافي باش ندير الخلاط الكهربائي على الصداع وصافي، خليه غير نخلط وصافي. البيض اللي عملو والسكر اللي خصهم يطلعوا مزيان راه طلعتهم صافي. صافي ندخلهم مزيان وصافي. صافي ما بانش مزيان واقيلا، ما نعرف كان التليفون انا قديته ولا ما كانش مقاد، ما عرف واش بان ولا ما بانش، ما نعرف حتى نشوف. المهم انا خويت ديك الشيكولا مع الزبدة هذيك، خويتهم هنايا بعد ما دفاو شوية صافي، وانا خلطتهم. ها هو الخليط كيرجع هو هذا. صافي دخلتهم مزيان مع داك الخليط، دخلتهم غير بالطراب اليدوي. ها هو صافي وهذا. دابا صافي غنبقى نزيد غير الطحين والخميره وداك الكاكاو وانتم معنا. صافي دابا هنا عندي جوج كيسان ديال الطحين ونص، ندير شوية بشوية مغرب الناضي، وغنشوف واش غندخلهم كاملين. غندخل دوك جوج كيسان ونص باش عبرت الحليب، ونشوف واش غندخلهم بجوج ولا غندخل غير ندخلهم بجوج ونص ولا غندخل غير جوج، ما نعرف على حساب. ندير ديك الصاشيه ديال الكاكاو المور وهذا. كندير الصاشيات لحقاش الصاشيات كيكونوا زويونين، ماشي بحال ديك ديال كنشريو بالعبار، كيكون شي خطرات ما كيصدقش زوين، شي خطرات ماشي ديما. صافي درت جوج صاصيات الخميره وصافي، غنشوف واش هي هادي ولا غتزيد. صافي انا دخلت فيه جوج كيسان ديال الطحين ونص اللي دخلت. هي هدا صافي، هي هادي. ها هو هذا هو القوام ديالو هو هذا. صافي هادشي اللي بغيت هو هذا. صافي ها هو. صافي دابا انا غنخوي في هذا المول، وهذا اللي درت هذا المول هذا. صافي صافي راه نديرها في الفرن حتى تطيب وانتم معنا. هي بعد ما خرجت من الفران، هي كي خرجت فنه زوينة داكشي اللي بغيت. وهنايا غندير واحد الكاناش، عندي هنايا شوية ديال الكالا مع شوية ديال ال chocolat riche، هي هذه. غندير واحد جوج معالق ديال الحليب وصافي، غندير واحد الكاناش خفيف وصافي. المهم ها نتوما معنا. صافي هذا هو الكاناش، خلطت واحد شوية الشيكولا، هي هذه، واحد 2 معالق الحليب. ما عنديش الكريمه، كتجيب الكريمة زوينة ولكن ما كايناش. الحليب نقضيو به حاجه، واجد هو هذا وصافي. حنا غادي نصاوبو لها غير شوية على الوجه، ها هو. كنخوي غير بشوية باش ما يسيح لياش بزاف. شتي ساعة هو نيت ضربنا عليه التلفه مزيان، ما عنديش كلشي زوين، ندير داكشي غير عشوائي. شوية على الوجه وصافي، حيت بالشيكولا صافي درنا لها غير الشيكولا، الشكلاط ماشي الشيكولا، الشكلاط ولا الشيكولا بحال بحال، كلشي قاضي حاجة صافي. نشوف شي بال صافي، هو هذا صافي. دابا داكشي اللي طايح لتحت دابا نمسحوه وصافي. هي زوينة، انها لذيذة جدا. واخا باقي ما دخسها، تقول فين دخسيها، راه حيت تنصاوبها ديما كتجي واعرة. ديك الشكلاط النوعية المزيانه مع الزبدة حيت يذوب وتيعطي واحد الكيك واعر. انا راني مجرباها معاوداها، غير اليوم بغيت نديرها، بغيت نصورها لكم صافي. هذا هو الشكل النهائي ديالها بعد ما درنا لها الكناش، زوقنا شوية بالكركاع، وهذا هو صافي. بالصحة والراحة، وسمحوا لنا ودخلوا ديرنا les likes واشتراك، الله يجازيكم بخير. والقدام مرحبا بهم، والجداد كنرحب بهم حتى هما، مرحبا بهم الناس كاع اللي دخلوا عندي جداد وكتبوا لي تعليق زوين. يا الله يجازيكم بخير. يلا وبارطاجيو مع العائلة والاصدقاء، وشكرا، والعقبال شي فيديو جاي ان شاء الله.